السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا جهاز واي 7 برايم 2019. المشكلة في الجهاز ان هو فاصل صوت الجرس وفاصل صوت المايك. يعني مثلا يجيب الصوت هنا لو دخلنا على الضبط، نيجي في نغمة الرنين مفيش، وعند الاتصال لو في حد اتصل احنا بنسمعه وهو ما بيسمعناش. فك الجهاز ونقيس المسارات. نفك العلبة من تحت من هنا أولا، ده طبعا الجرس. أول هنقيس الجرس قبل ما نشتغل بالأوف ميتر. لو ادى جرس معايا ركزوا هنا، طبعا كده الجرس شغال، تمام. برضو الأوف ميتر. نشوف بقى المسارات بتاعة الجرس. هنخلي اي حاجة على الاحمر على الارضي، ودي طبعا الجرس بتجرى. طب ايه بقى المشكلة؟ يعني مثلا احنا لو خلعنا دي وقسنا بالاوف ميتر، هيكون مفيش اي قراءات، بخلاف اللي احنا لو رقبناها هيكون في قراءات. طيب هنعمل كده وهنرجع نرقب تاني، نجرب. انا ملاحظ ان في صوت ظهر دلوقتي، ملاحظ ان في صوت. تمام كده. يبقى كان المشكلة ان التليفون بس عايز يتفك ويتقفل كويس، او كان في اي تراب على المكان ده فكان مانع السماعة ان هي تشتغل. او كمان ان ممكن اي حد يكون فك الجهاز عشان يركب سماعة، يركب شاشة، يركب بطارية. لان انا صاحب الجهاز بصراحة قال لي ان انا فكيته عشان اركب بطارية. البطارية فعلا جديدة اهي، فبرضو احتمال يكون اللي ركب بطارية
التكفيل بتاعه ما كانش كده، ما كانش كويس، خلاه عمل المشكلة دي. فطبعا الجهاز اشتغل. كنت اتمنى انه كان يكون في عطل يعني عشان اعرف ان احنا نحله مع بعض، ولكن المشكلة كانت طلعت في النظافة. وطبعا هي مش مشكلة، الحمد لله ان وصلت على كده. وكمان معلومة الجميع هيستفاد ليها، لان بتحصل كتير قوي ان ممكن واحد يجي لي بجهاز زي كده فاصل. وآلية الأجهزة الحديثة هواوي او سامسونج بيكون التكفيلة بتاعت الجهاز بنفس الطريقة دي، فممكن يجي لي فاصل جرس وما يكونش عايز جرس، يكون عايز تكفيل بس. الجهاز ممكن يكون اتخبط او ممكن يكون وقع، فتلقائي هيفصل المكان ده، تلقائي هيفصل المكان ده. مجرد ان انت بتشيل السوكت هنا وبتركبه تاني وبتنظف في المكان ده وبتقفل، بيشتغل معاك على طول. نقفل الجهاز وعايزين نفك المكان هنا عشان ننظف مكان الفلاتة من هنا، لان اكيد فيها حاجة بتفصل، بتخليها ان هي تفصل الجرس. ولكن هي المشكلة كده اتحلت، مش هتعوز فلاتة او اي حاجة. كانت مشكلة ان احنا فكينا وركبنا تاني وخلاص. فاكيد يعني لو قابلتك المشكلة دياتي هيكون حلها سهل بالنسبة لك، لان علية او اغلبية المشكلة في الاجهزة دياتي ما بتكونش تغييرات، لا فلاتات ولا جرس ولا مايك ولا اي حاجة. بيكون بس المشكلة في حاجة فاصلة في الفلاتة دي. مجرد انك لو خلعتها وركبتها تاني بتشتغل معاك على طول. طبعا هنقفل وعايز اجرب تاني. ممكن ان تحصل ان هي فصلت. انا بس بحاول ان انا اكمل كل المسمار ده عشان لو فيها حاجة معلقة ولا حاجة. فده طبعا كان الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبكم الأداء واستفدتم من الشرح اشترك في القناة، فعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.